يا كبير لفينا البلد كلها عليها وما لقيناهاش. روح انت يا علي. حاضر يا كبير. ربنا يسلم. عمتي فين؟ اللي جابك دلوك يا شمس؟ عايزني اعرف ان عمتي مش لاقينها واقعد ساكته. يا ترى رحت فين يا فوزيه؟ يا ترى رحت فين يا عمتي؟ ما هو مش معقول برضو يا زينب تكون تاهت ولا اختفت. هي مش عيله صغيره. ما تسكتي يا بتاني، كفايه بقى، مش ناقصينك. ابني وبعد كده فوزيه، بكره يبقى ابني فوزيه كمان، وما يبقاش في البلد كلها غير مروان وابنه وست الحسني والجمال. بس كفايه يا رجال، هو احنا فين ولا فين؟ احنا مش ناقصين مخك المريض ده؟ ما تهدي شويه. وماله؟ عشان افتكر، عشان كل ما افتكر انك مديت ايدك عليا يا زينب ما انساش حق ابني عبد الله. وانت كمان ما تنسيش نوح، ربنا يخليه كده ويبقى راجل مال وهدومه. لا يا حبيبتي، ده مش عشان تفتكري، ده عشان تفوقي من اللي انت فيه، وعشان تعرفي ان الصور اللي في مخك يا ريتال ده مجرد مرض. فاهمه؟ خد مرتك وامشي يا مروان، وانا لو جالي خبر هقول لك. ليه كده يا زينب؟ ما كانش لك حد تعمل كده. اصبري عليا يا شمس، اللي هي عمتي فوزيه بس، وانا هقول لك هعدل لها مخها ازاي. هي لازم تفهم اللي هي فيه. مش لو لقيناها؟ وحياة أمي وأمك يا زينب، فوزية ما هنلاقيها. عارفة ليه؟ عشان أنتِ عايزة كده، وعشان أنتِ طلعتي نمرة، ونمرة كبيرة قوي. عمتك لو لفينا الدنيا كلها مش هنلاقيها. في الآخر بقى هيقولوا فوزية طفشت أو اتجننت أو سافرت الحجاز زي خالك عبد السلام. ما تقلقيش، ده دكتور مجرب. مين قالك اني خايفة اصلا؟ هي دي؟ انا. خديها على جوه. فلوس. والباقي بعد العملية. انت ايه اللي جابك دلوقتي؟ دخلت ست الحس؟ دخلت. وقال لك العملية هتاخد قد ايه؟ ساعة بالكتير. وماله؟ أدينا مستنيين عشان نروح نبلغ سبع الرجال. بقول لك ايه؟ احنا ما اتفقناش على الليلة دي. ما تخافيش، أنا عارفة أنا بعمل ايه. ما تتكلم، ايه اللي حصل؟ اسألها. على ايه؟ انت هتستهبلي يا بنت، ما تنطقي. أنت اللي مجنون، في حد يصدق صوفة؟ فيها مفيدة. الهانم متجوزاني ومتجوزة صوفة في نفس الوقت. قسما بالله ما حصل. وهو لو كذاب يعني كان هيجيله عين يجيلي البيت ويقول لي الكلام ده في وشي. أنا مش عايز ولا كلمة زيادة. عايز يا فتحي، حد غيرنا وعمل عملتك دي كان دفنك تحت رجليك، ولا حد سأل فيك ولا ليك دي، وأنت عارف. وأنتي لولا ان انت ام عبد الحكيم ولد اخوي كان زماني دلوك رميكي في الرشاح، وبكره الصبح جتت بتقعيب على وش الميه والكلاب بتنهش فيها. من غير فضايح ولا كلام كتير، طلقها طلقها. انت طالق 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 بالتلاته. وهاكي تكوني فاكره انك هتكسري اختي شمس بجوازك من فتحي، ولا فتحي هياخدك ويطلعك لفوق. تبقي غلطانه وهبله وعبيطه، مش فاهمه اي حاجه في الدنيا دي. اللي زيك لما يتجوز ولد عبد الحكيم يفضل طول عمره يحمد ربنا بوس يد وشه وظهر، ويزهد الجواز ويغمض عينه عن الرجاله. اسمعي، انت تلمي حالك ومحتالك وتطلعي بره البلد، ما اشوفش وشك مره تاني هنا. بره بره. شمس، امرك يا اخوي. اهو قدامك اهو، لو
خلعت مداسك وضربتيه بيه اعملك ده، خدي حقك منه. ايه هو ده؟ انتوا فاكرين نفسكم مين؟ انتوا فاكريني عبد واشتريتوه من سوق العبيد ولا ايه؟ ايوه يا فتحي، عبد واشتريناك من سوق العبيد. دخلت بيت عبد حكيم وانت ولا حاجه، شالك فوق راسه وعاملك احسن ما بيعاملنا، وجوزك بيته في الاخر طلعت وسخ من وساخ. مش قلت لك قبل كده تطلق شمس؟ طلقها بعد اذنك يا اخوي، حقك علي اني هتكلم. بعد اذنك يا حسن سيبوني معاه شويه. حاضر يا شمس. تعال يا حسن. لو واحدة غيري كانت عملت اللي اخواتها قالوا لها عليه، ولو واحدة غيري كانت خلت اخواتها يدفنوك حي، بس لا، أنا بنت أصول. الأصول اللي أنت ما تعرفش عنها حاجة ولا تعرف قيمتها. يا شمس بس ولا كلمة، انت تقعد وتسمع وبس. عارفة انك عايز تكبر وتحس انك بني آدم وعليه القيمة، عارفة انك حاسس انك اقل مننا، وان النقص اللي جواك ده يخليك تفرك وتاكل في نفسك. عايز تقول انا احسن من شمس واحسن من العيلة اللي انت منها واحد واحد. لسه ليك عين تتكلم بعد كل اللي عملته؟ يا خسارة. أنا كنت فاكراك هتقول لي معلش يا شمس، سامحيني يا ست الستات، حقك عليا. وأنا كنت هقوله ماله عشان خاطر اللي في بطني. ما هو أنا عملت إيه أنا يا شمس أكتر من اللي إخواتك عملوه؟ اتجوزت واحدة ثانية؟ طب ما هم اتجوزوا تانية وتالتة. عارف انت عملت ايه؟ انت كسرتني. هقولها لك لتاني مرة، بس دي هتكون اخر مرة. انت عايز تعيش معايا ولا لا؟ بص يا فتحي، انا جواز مش هتجوز تاني، وقلبي انت كسرته واتقفل خلاص، بس اللي جاي دي اهم من الدنيا كلها. ولو عقلك مش جايبك اديني بقول لك اهو، يمكن تفهم. انا كنت ممكن اقول لك طلقني، ما عايزاكش، ومروان ولا حسن كانوا هيخلوك تطلقني غصب عنك، بس فكرت في ولدك لما يكبر ويسأل عنك هقول له ايه؟ مروان ولا حسن اخواتي، وانا نني عينهم من جوا، كل واحد فيهم يشيلني على راسه ويفديني بروحه، لكن ولا حد فيهم هيحب ولدك زيك.